يا صباح السعادة، يا صباح الهنا، يا صباح الرضا، يا صباح كل حاجة حلوة على الناس الحلوين اللي متابعيني. لو أول مرة تشوفوني، أنا اسمي نيرة سليم في يوميات أم سيلا وسيليا. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة حلوة قوي، فيديو جديد. تعالوا نشوف مكوناتنا ايه. أول حاجة معانا طبعا جلاش، معانا بسطرمة، زيتون، بصل، طماطم، فلفلة، بضاية، معلقة كبيرة من السمنة. معايا صدر من الفراخ مخلي ومتقطع مكعبات صغيرة. معانا لبن، صوص باربيكيو، ماكس جبن طبعا، والبصل والفلفل الطماطم متقطعين مكعبات صغيرة. هنعمل مع بعض أحلى فطيرتين، فطيرة بالفراخ وفطيرة حادقة. وصفة حلوة قوي جميلة، وبرضو تنفع لللانش بوكس للأطفال. أول حاجة هنحضر طاسة على النار فيها معلقتين كبار من الزيت، وهسيبهم يسخنوا كويس. هننزل بالبصلة متقطعة مكعبات صغيرة، لحد ما تاخد اللون الذهبي كده. لا يعني انا مش عايزاها تدبل قوي، يا دوبك بس تاخد تحميصة بالشكل ده كده اهو. بس كده هنزل بالصدر الفراخ اللي متقطع مكعبات صغيرة بالشكل ده اهو، وهوزعه كده على البصل، ومش هقلبه غير لما ياخد لون من تحت. هنبدأ نقلب البصل مع الفراخ. وصفة الفطيرة دي بقى بصوا هايلة، ومش هتجيبيها من بره خالص، وانت اللي عاملاها وضمناها. طبعا الحاجة البيتي احلى وانضف واضمن لولادنا بالشكل ده كده. هنزل عليهم بمعلقة من الطماطم المتقطعة مكعبات صغيرة، معلقة مش اكتر بالشكل ده كده، وبرده معلقة صغيرة من الفلفلة، وهنقلبهم مع بعض. بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده. طبعا الزيتون برضو معلقة صغيرة اهو، هنقلبه مع بعض. هنسيبهم على النار بتاع دقيقتين كده، وهنبدأ نضيف بهاراتنا. تعالوا نقول بهاراتنا ايه: ملح، فلفل، بهارات فراخ، توم باودر، بصل باودر، سنة صغيرة خالص من الكاري، اختياري، عايزة تحطيها حطيها، مش عايزة مفيش مشكلة. طبعا عندك جوز الطيب ينفع جدا، انا مش عندي فما حطيتش. بالشكل الجميل ده كده هنقلب كل المكونات دي مع بعض. الريحة رهيبة. احنا اول حاجة بنحضرها حشوة الفراخ بالشكل ده كده. عندك كاتشب حطي معلقة صغيرة، انا هحط كيس كاتشب هيديه طعم حلو قوي. هنسيبهم بتاع دقيقة مع بعض. اخر حاجة هنضيفها مع بعض صوص الباربيكيو اهو، بجد صوص حلو قوي. بسم الله، هيديها نكهة وطعم بصوا رهيب بالشكل الجميل ده كده. هقلبهم مع بعض، وهبدأ اقفل النار عليها. خلاص هي كده جهزت معايا. الله اكبر، الله اكبر، نزل الجو من الله. خلاص تعالوا مع بعض يلا. وبعد ما حضرنا الحشوة سيحنا معلقتين السمنة الكبار بتوعنا. اول حاجة هنسمي بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ
نفتح الجلاش بتاعنا. للاسف ده كان اخر لفه عند الراجل، فاضطريت اجيب من ده سايب، بس برضو الاتنين ممتازين ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل الجميل دوت. هفضي الرخام علشان اعرف اشتغل. فردت الجلاش بتاعي زي ما انتم شايفين. طبعا خطوه مهمه قوي ان احنا نغطيها بفوطه. ماشي. اول حاجه نسمي بسم الله الرحمن الرحيم. هنا هنضيف البضايه على اللبن بالشكل ده كده، وهنضيف فلفل اسود علشان الزفاره، وشويه صغيرين خالص من الملح، يعني ربع معلقه صغيره من الملح اهي. وهنقلبهم كويس جدا. بس كده مش اكتر. بالشكل ده كده هنبدأ ناخد من السمنة اللي احنا سيحناها وهندهنها في الصينية. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ ناخد ورقة من الجلاش هنبدأ ناخد ورقة، دول ورقتين. بسم الله. طبعا الجلاش كل ما يبقى طازة كل ما يبقى الورقة بتاعته حلوة وجميلة. اخدنا ورقة اهو. ثواني يا سيليا. بالشكل اللي احنا شايفينه ده حطينا اول ورقة، وهنبدأ برضو نعمل سمنة. هناخد الورقة التانية هنحط نصها جوه ونصها بره عشان يطلع الجلاش معانا مورق وحلو. خلاص يا سيلة. هنسقيها المرة دي باللبن، مرة بالسمنة ومرة باللبن بالبيض زي ما احنا شايفين معايا كده. بس اهم حاجة ان احنا نسقيه صح بالشكل ده كده. هناخد ورقة كمان هنحطها في الجزء ده بس يا سيلة، وهنسقيها باللبن بالبيض، وهكذا هنكرر الورقات لحد ما نحط الحشوة اللي في النص. يعني كده احنا حطينا 3 ورقات. هنبدأ ناخد ورقة كمان هنحطها في النص كده، وهنسقيها سمنة. هناخد ورقة كمان هنحطها من الناحية دي، نص بره كده والنص التاني جوه اهوت. هنسقيها لبن. اخر ورقة هنحطها الناحية اللي جوه بالشكل ده كده. نتأكد ان احنا بنسقيها صح. بس كده هنبدأ نضيف حشوتنا. هنبدأ نحط حشوة الفراخ بتاعتنا وهنوزعها في الصينية. وصفة حلوة قوي وطريقة الفراخ دي بجد رهيبة بالشكل ده كده.
انا سبت معلقه كده من الفراخ عشان هنعمل واحده ميكس بالشكل ده كده. هنوزع الفراخ بتاعتنا، صدر من الفراخ بس. بسم الله اهوت. هنبدأ نعمل ايه بقى؟ هنضيف حبة فلفلة مش كتير، حبة صغيرين خالص، حبة طماطم برضو مش كتير، بس كده مش اكتر، زيتون، طبعا ميكس الجبن بتاعنا، ده ميكس الحمد بجد بيبقى روعة قوي. هنبدأ نضيفها بسم الله. بس يا سيلا بس عشان ما بتشتغل. هنبدأ نعمل ايه بقى؟ هنحط دي كده وهنسقيها، وهنبدأ نضيف دي كده وهنسقيها برضو. اهم حاجة نورق الطبقات صح، اهم حاجة التوريقة. بسم الله. وهنجيب دي كده هنسقيها بلبن وبيض، هنلم كل الورق ده كده وهنسقيه. بجد وصفة سهلة قوي وحلوة جدا ومفيدة للأطفال. طبعا غطينا الجلاش بتاعنا عشان ما ينشفش. هنبدأ ناخد ورقة بسم الله، هنحطها كده نحاول ناخدها تحت الصينية كده وهنسقيها. هناخد ورقة كمان هنحطها بالنص كده، والنص التاني ده هنشيل كده وهنحطه تحته اهي. سهلة قوي. نتأكد ان احنا بنساوي الفطيرة بتاعتنا كويس اهو. هناخد ورقة كمان هنضيفها هنا بالشكل ده كده. المرة دي هدهنها سمنة. هناخد ورقة كمان هنحطها هنا برضو، هنرفعها كده ونحطها تحت الصينية. اخر ورقة هنحطها بسم الله في النص كده. ونبدأ نعملها داير ما يدور كويس جدا. الشكل الجميل ده، شايفين الجمال بجد حلو قوي. هنبدأ نجيب السكينة علشان نقطعها قبل ما نسقيها. اخر ورقة هنقطعها عشان نتحكم فيها.
الجلاش طبعا ما ننساش. بالشكل الجميل ده هنبدأ نسقيها. هنعمل بقى فوق ميكس سمنة على لبن وبيض. بس يا سيلا من فضلك شوية لبن كده بقى. وهنعملها كده وهنبدأ ندخلها الفرن على درجة حرارة 180. شايفين الجمال؟ انا دخلتها على الفرن درجه حراره 180 وحضرت زي ما عملت معاكم في اول صينيه الجزء اللي تحت ورقه وورقه ونسقي مره سمنه ومره لبن. ديت هنبدا نحشيها ان احنا هنحشيها حادق. هنحط حبه من الطماطم مش كتير برضو، حبه من الفلفله، زيتون عشوائي بقى يعني مش لازم ان انت تعمليها بنظام. هنبدا نحط البسطرمه بالشكل ده كده، وهنسيب حته برضو عشان هنعمل صينيه ماكس. هنبدا نحط الجبنات وهنقفلها زي ما قفلناها في الصينيه الاولى علشان وقت الفيديو. خلصت الفطيره الحادقه اهي وهدخلها الفرن وتعالوا نشوف مع بعض اللي في الفرن. ديت اللي كانت معايا في الفرن، حطيت عليها معلقه من اللبن. الطبق دوت فلفل على طماطم على زيتون على شويه ماكس جبن، هرشهم على الوش كده بعد طبعا ما اتشربت في الفرن شويه بس كده تديها شكل ولون حلو. حط بقى شويه ماكس جبن كده من فوق بس، وهبدا ادخلها الفرن تاني. عملت الطبقه اللي تحت من الفطيره الميكس. هبدا انزل بالفراخ اللي كنت عيناها، هوزعها كده البسطرمه شويه من ماكس الجبن الفلفل والطماطم زيتون ونبدأ نحط ميكس جبن تاني وهبدأ اقفلها. وخلصت الفطيرة الماكس. اول واحدة خرجت معايا من الفرن دي الميكس جبن طبعا، وفتحت عليها الشواية. شايفين الجمال بجد تحفة قوي. طبعا هنغطي عليها بالفوطة علشان تعرق. شايفين الجمال؟ طبعا سيلا بنتي ولعت على الفرن، علت عليه قصدي. شايفين عملت ازاي؟ بس مش مشكلة هي متحمرة وجميلة. شايفين الجمال بجد تحفة قوي. هنبدأ نغطيها برضو. اخر واحدة طلعت معايا من الفرن بجد. شايفين الجمال تحفة قوي. هقدمها في طبق ونشوف الشكل عامل ازاي النهائي. زي ما احنا شايفين بعد ما طلعوا من الفرن، دي الفراخ بالصوص الباربيكيو، ودي حدقة بسطرمة وميكس جبن، ودي ميكس فراخ على ميكس جبن. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. هقطعها ونشوف مع بعض الشكل. عايزه اوريكم، بصوا ما شاء الله الفطيره ازاي. شايفين ما شاء الله
يعني شايفين الجمال بجد، بسم الله ما شاء الله. ودي شكلها بعد ما اتقطعت بكل سهولة. شايفين الجمال بجد يا جماعة، حلوة قوي. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم مني كل جديد. دمتم سالمين احبتي في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شايفين الحشو من جوه عاملة ازاي؟ شايفين الجمال بجد فظيعة.